الو حبي، الو لوستي البقه الغزاله المعمكه، كي دايره بخير لاباس؟ سمحي لي الزنجه لي كلشي على غفله ديال السبوع الاسطوي. واختي سنسول ضاوي سنسول ضاوي اختي اللي قال لي غني والديك انتي ما بغاوك ليا. ضروري اختي الدقان ضروري. كي دايره حبي بخير لاباس عليك؟ شوف اختي دابا دايره اللايف طالقاه والناس تيتفرجوا فيا دابا في هذه اللحظه وتيديروا لي اللايكات وكيديروا لي في التعاليق قلب صفر. لابسه صفر حتى انا دايره فيا ميرع. قلت لها لا، قالوا لي حكا والواد تصالحي مع لوستك البقه المعمكه، وقالوا لي حكا والواد باش ديري البس انت وياها وما بقى عندك ما تقلدي وكلشي غتقلدي الا الختانه اللي ما عندكش كيفاش تخلط. شوف اختي انا فكرت غادي نختن بركابي حيت انت غدير الختان انت راه خصني نتعاند معاك. ما عنديش اختي الدري عندي غا يوم القيامه في هاد اللحظه غنختن راجل اختي. عافاك حبي لي خطك مرحبا بك الزين ديالك نموت عليك غزاله. غير شي مرحبا بك متخافي بك لا سحر لا والو. الو مرت خويا المسمومه بهتوك ليا. مبروك عليك حبيبتي يوم القيامه وتربى في عزكم، ولكن سمحي لي يوم القيامه كتشبه لخويا بوركابي. قولوا لي يا حبي بالصحه والراحه داكشي اللي درتي، ولكن حبيبتي داكشي ما اسطوري ما توزع. طرتي يا حبيبتي ضربتها في عين العوره كلشي اشهارات مخلصه. هذاك السكريتي حكا لا يهجموا عليك. ماريا كاري وما درتهاش فيا متى حبيبتي. ايوا قالك يا حبيبتي شمن والا يتوالى وعلاش قيدتو من والا. شوفي حبي تندوز عندك للدار وجيو في البنيه حبيبتي نزررها حتى انايا وداك الساعه نتصالحوا نديرو شي لايف نديرو به الباز. حبيبتي قولي للمتابعات ما ينساوش يديروا لي اللايك وتفرجوا فيا وزغرتوا يا العيالات وبداو الفيديو على بركه الله. اهلا وسهلا معكم حمزه على الشانيل لاباج فيسبوك بيوتي ستار. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، على اللايكات ديالكم، القليبات اللي كديروا ليا في لي كومونتير، وشكرا انت دابا اللي درتي ليا لايك، واهم حاجه خليتي لي تعليق في خانه التعليقات وصيفط هذا الفيديو لحبابك وصحابك في الواتساب. صيفطوهم هذا الفيديو هذا باش تعرفوا الاخبارات كلي ساباسيات في قضيه حبيبي اسماء بيوتي ولوستها واخر الاخبار مشنشطين على الصلح وفوقاش وكلي ساباسي. خليك معايا وما تنساوش بالنسبه للناس اللي كيسولوني ديما على نمره الاشهارات ودعم القنوات، غدوز دابا في هذا الفاصل اعلاني صغير نمره التليفون ديال الاشهارات ودعم القنوات والانستغرام ديالي اللي هو بيوتي ستار 127 ونبداو الاخبارات كلي ساباسيات دابا. ايوا يا اختي شي مقملات عشات لهم المقملات عشات في راسهم وجاو عندي قالك حكاو الواد حمزه اخر الاخبار قالك حكاو الواد اسماء بيوتي هزت بنتها ومشات كتجري وكتجاري عند لوستها. حكاو الواد وغيديروا فيديو غيحطوه في اقرب وقت لانهم تصالحوا. باش انا نطلع نطرطر ونكذب ونوض اسماء بيوتي دير بيا شكايه ونوض تقعدوا ديك اسماء البيوتي ديالكم راه ما يتصالح مع حد. بركه على الشوا اللي دارت في السبوع وبركه على المسنون اللي خرج عليها مؤخرا وتجيو نتوما تقولوا حكاو الواد ما غتصالح وهي كتعاند حبيبتي مع لوستها مفقوصه. والسيده كتقلدها في كل شيء. هذه اسماء بيوتي كتقلد رانيا فلوغ مع انه اسماء بيوتي عندها لي زابوني اكثر من رانيا فلوغ. مثلا قلدات لوستها لان لوستها هي الاولى ولدات قلدتها بالدخله ديال العماريه بالابيض. حتى هي رايده على اسماء بيوتي تجري وجاري لابسه داك التكاش ديال الكريب قال لكم طروزين بالوالات في الابيض. قلنا ماشي مشكل. حتى هي قالت دارت الطوره ديال الطيفور بالموف، الاخرى دايرها بالغوزان ديال اسماء بيوتي دارتها بالموف. حتى هي باغا تدور. وفي الدوره ديال الطيفور لا لاحظتوا رجعوا للفيديو ديال رانيا وشوفوا رانيا كتشطح هي وراجلها في الطيفور. اصلا الدوره ديال الطيفور هي هذيك من ما تكونش الفاسيه تيبقاو كيدوروا بالراجل والمراه كيبقاو يشطحوا التصايبرات وتيبوس لها راسها وداك الشيء. اسماء بيوتي بقات كتنغص في احمد راجلها سنسول ذهبيه البنات بقات عليه ضحك دير تيبان لك داك الطفر تيديرها كيترعد. وإلا لاحظتوا دابا السبوع ديال رانيا داز ايام تكروتكاش ديال الكريب هماوشان لبسات الكريب في الابيض ولبسات الكريب في الغوزان ديالو ولبسات الكريب في داك لي كولور فلاشيس اللي زعما باردين. هاكاك مشات اسماء بيوتي قلدتها. ولكن فاش غتقلديها في تكاشط اللي فاتوا دازو قبل كورونا جو بونس وانتي رايده تقلديها فيهم حبيبتي وانتي عارفه بان الكريب ما بقاش ورايده كتكلاشي زعما فيها. انا ما غنلبسش الحوايج ديال الدافا انا غنلبس داكشي باقي وهماوي. وهي جهابه وهو الحويو كيتغاغى. سمعين الحويو
كيتغاغى في الاخر لابسه كساوي وتكاشط كبار عليها داكشي مهلهل دايره كي داك الساحره الشريره اللي تلبس داك الحوايج تيبقاو دايرين هكا كلابي مشوز بنتي مقموع يا حبيبتي كون عاقل لا تلوستك في شي حاجه. ايوا رانيا في الهديه جا هذاك الشي حكا والواد قالت لك للسيده غتعطيها فرخاوين عمرو فيهم الكادوات ديال الناس. اسماء بيوتي لا مشات شاد داك الشي وتا هي قالت لك حكا والواد دوك الكادوات ديال عباد الله درناهم في الهديه. شوف انا اختي اسماء بيوتي راه تنفصل فيديوهات رانيا مادام درتك في بالي قلت نبقى ندير عليك الفيديوهات. شوفي لي انا اختي طق اخترع البرد ابرودي مادام درتك في راسك حلتيها يا 7 ايام. ايوا يا لاله وشافت حكا والواد رانيا تا هي دارت 40 وجد زعما باها هادي رانيا اللي هو عكوز اسماء بيوتي اللي هو باين حمد فلوغ ناض حسن الولد بنته وجابو تا هو الشيخه تا هو حسن. وانت قلتي يا اسماء بيوتي مؤخرا غدير 40 لبنتك واخا ها هي اسماء بيوتي غدير 40 ولما شكون غيحسن داك البنيه باك ولا باها ولما انا حبيبتي شكون غيحضر معاك في داك 40 حبيبتي كيحسدوا داك الشعير وكيديو عند هايبي تيخرجوه صدقه وكيديروا سكسو وكيديروا صدقه. والله يعاون العولاد انت باغا تبرزي وباغا الهيتوف وباغا شطح. لا انا باقا فين غنشطح وباقا فين نبرز تبرزي على شوفي هاد القضيه ديال البرزه اسماء بيوتي اللي وليتي باغا تبرزي كل مره دخلت شوفي دارت ليا شي حاجه فتي غشت علاش حمزه ياك هي واحد العروسه كنا كرينا ليها البرزه شحال هادي قلت لها اختي هاك البرزه تخدم بها حكا الولد هاو ما غيخرجوا معاك نقافات تقول لي لا ما يخرجوش معايا نقافات. قلت لها علاش اختي ما يخرجوش معايا نقافات قالت لي حكا الولد انا ما بغيتش داكشي كبير وداكشي دايره غير حنينه في هادي كريت ليها البرزه اختي خليكم معايا وثبتوا معايا باش تفرقوا معايا الجوقه. عطاتها البرزه السيده من سالات جمعتها وجابتها لي من جمعتها ليا تلقى تصويره راجل تحتها وين البرزه فاش دير تصويره الراجل. قالت لك حكا والواد قالت لك كدير تصويره تحت البرزه وتتبرز عليها هي وكتحني باش راجلها ديما يبقى تحتها. اسماء بيوتي عندك خاصك قالت لي انت كدير التصويره ديال احمد تحت البرزه قال عليها مشى داكشي في قنعي. ايوا راه يضلك اسماء بيوتي كتنقص بلا سروال حكا كيسولوا فيا عائلتي ولاد خالي بنات خالي درت لي او سنسول الضهوي حبيبتي نقولوا هادشي سولوا عليك وفين هي مرت خوك اللي جايبه خوك للسبوع يحضر لك البراحش. راه كيعجبني علاقه خوك بالوليدات الصغار وتبارك الله عنده ايمونطاليتي زوينه. ولكن علاش اختي خوك ما تكبريش بيه تهبطيه القعده يشطح علاش ما تشري ليش كوستيوم باش يبان تا هو ولا جليليبه ولا حاجه عليه. وفين هي مرت خوك اللي هي اقرب المقربين علاش ما عرضش ليها. وفين هي بنت خالتك صارينكا اللي حطيتي فيها حطان صارينكا ربي لما نقولوا واش تاكله سلا جديده حيت داك النهار شفتك هنايا في شارع شوفوني بلا ما نقول الى شارع الا كنتي يا ربي لما نقولوا ليا في التعاليق. المهم عليناش حبيبتي كلي سي باسيات وحكاها اللمه والعائله كاين حتى شي حد نهائيا درنا كي لي سي باسي. انا فيديوهات كاسماء بيوتي تندير لك فيهم اللايكات وكنتفرج فيهم ولكن كندير لك لايك هي حيت الكوليك كما قلت لك في الفيديو اللي فات وما كنديرلكش لايك على شي حاجه اخرى. مازال رانيا كندير ليها لايك علاش حيت كتحس باللمه العائليه والتقاليد. خلينا من داكشي اللي انت جايبها مؤخرا الهوز حكا التقاليد ما عرفتش وين جايبه داك التقاليد. عمري انا سمعت نفيسه دايره العرس ودايره الولده الاولى والثانيه الثالثه عاد فكرت هي دير السبوع بالعماريه وبلا غوب وتلبس الابيض. حبيبتي واش باقا شي وحده كتلبس الاميره في الدخله نسيتي حبيبتي عرسك لابسه فيه الاميره ولابسه فيه الزرق والصفر والبغاف والبيستاش ولابسه لاغوب نسيتي يا ما كنتو كتلبسوا التكاشط فيهم 6 متر ويا ما الشباك داكشي ديال الحجر مزعزع هكا كيبان راك من بعيد وداك الحجر دميكا كتعرفوا داك الحجر دميكا اللي كيكون في التكاشط كتديه عندهم المصبانه كتقول له صلح ليا هادي تا هو مهتوك ليا كيصلح داك التكشيطه كيدور داك الحجر كتولي ماشي تكشيطه كتولي داكشي هكا معوم. ونوضت قاعدين لابسه ليا الكريب منبت يسحب راسها ما عرفت شنو لابسه. لبسي ليا اختي شي كليجه حره شي حدوده شي حاجه سميتها دنيا زاد شي خريبه لبسي ليا شي بروكر ديال الوزاني لبسي انت لابسه ليا كريب
منبت ب10 دراهم خلاتها مولاتها حتى هي نباتات والطرازات كاملين ودايره تاج. وداك الكريب اصلا ديال الكافه اللي فايته فيه من كفا هذا عام جات تنقف فيه، قالت لك دوك ما تلقاش اللي حتى واحد ما لبستهم. ونوضت كاع دي بركه عليك من كونهي، وناضت مريشه ومحطه على القاعه. علاش كلا سي باسيك هي رانيا مشات دارت الاشهار القاعه اللي دارت فيها اسماء بيوتي السبوع، وناضت من موراها اسماء بيوتي قالت لهم حقا الواد انا مازال بيا القاعه من كانت عندي 7 شهور. زعما ديك اللعبه راه هي اللي جات مؤخرا. دابا حنا ماشي شغلنا شكون سبق ديك القاعه، ما هي في ملكك ما ملك الاخرى. جالسه تصوري انا في السبوع الاسطوري من الفوق بالدرون. شنو هي الدرون يا اختي؟ واحد الطياره تيديروا فيها تليفون ولا كاميرا كيبداو يصوروا فيها، وداكشي اللي دارت اسماء بيوتي مخالف للقانون. انا نجبد عليك النحل. ياك هي الدرون ممنوعه في المغرب، الطياره اللي كطير بالكاميرا لما كانتش عندك الرخصه عاد تصوري بها. عالم الله داك المصور واش عندو الرخصه ولا ما عندوش. المهم اللي جالسين كتصوروا لنا في ديك القاعه مالا في ملككم، بداو تكذبوا على عباد الله. المهم كل سي باسي بيوتي ستار. ناضت هادي رانيا كما كتعرفوا دريك احمد كلاس، ماشي بحال هاد الهيتوف ديال اسماء بيوتي. شافوا داكشي غينوض عليه الصداع، ناضوا ما خلاو القاعه واللي يجي من القاعه حتى ديك الختانه مابقاوش دايرينها. دابا تا نجي خوهم سمعوا ليا المرضيه تا كتسنى خوها، ماشي بحال اسماء بيوتي اللي خوها ملبسه قميجه وداير حق كابيتشو وداير على جاكيطه ديال جينوعات ديال البراهي شي سميتو يحطيهم. اختي انا كنعرف سبوع اختي البراهش عطاهم سميتو دا مهتوك عليه الايام داك السيرو ديال الغلب، ضرب بهم واحد كويس ديال داك السيرو الاخرى كله رقد حاشاكم. يوه هبطات شطحيلاش اختي دايا خوك. اودي فين غتقيموا لك يا اسماء بيوتي؟ فين غتقيموا لك حبيبتي؟ درتي فيك الضحك وانت اختي درتيها لراسك، انت اللي دايره الفيديو ديال الاسبوع وانت دايره بغيتيش ننتقدك. اما واحد التقليد في الرجال دابا كيما شفتو راجل رانيا الياس تبارك الله عليه، داك السيد كيعجبني لانه محترم، كيضحك في حدود كلاس، مثال ديال يوتيوبر. واخا هو ماشي يوتيوبر مي يصلح تشوفيه اختي في كاميرا ماشي بحال شي كمامر. المهم ما عليناش، السيد داير سبورت تبارك الله طوله وعرضه. وهادي ناضت اسماء بيوتي كما يقال ويشاع، ولا تعطي راجلها في العصير ولا تعطي داك المكملات الغذائيه، داكشي ديال البروتين، داكشي ديال الغبابر اللي كيشربوا دوك اللي كيديروه هكا. ناض السيد 3 سنين وفاة حنا كيهز داك الحديده ويهبط، ها هو غيخلاض، ها هو يلا كبرت لي هاد اليد وهاد اليد. وانا ما نقول لك اخويا احمد، يدك اخويا ما كبروش بشي حاجه سميتها لاصال، يدك كبروا داكشي كثر بالبيسي. المونتاج بقات بلوكي فينا، بدات تكومونطي لينا كما قيله واش يعاود دير لي فوكون. السيد كل ساعه يبين لنا داك البراد ديال تعرف داك النوع اللي عامر عامل الفوق عنده رجلين كورزات رجلين ماركيز هكا، كيبدا يبين لك على اليد يبدا يدير لك كاع. تصاور السيد كتلقاه ملهوت والعرارق هابطه وسخفان وحمر، تنقول السيد من الخارج هو هز 10 كيلو في ساعه. فاضحنا. وهي سيده وجال سنسول ضهويه البنات، سنسول ضهوك يا اختي راه كيمشي بالحفا. السيد العريان هذاك سيد الحفيان حكا سنسول ضهوي كياكل بزاف د لاكاجو. باغا تقول توصل راجل رانيا وكيقلدوا راجل رانيا فاش تعقلوا فاش ولدت رانيا وجلست عاد تنخصصوا البكاوات. هو راجل عطا تنخصصوا البكاوات. حتى اسماء بيوتي من ولدت حتى راجل انا زعما كيتنخصص ومشى تخبع في اسماء بيوتي كتموت. قبلوا ليها يا راه دايره السيزاريان ودايرين لها البنج تفنجوا على ايامنا. الصراحه اختي الصلح فيه صالحكم مع اسماء بيوتي ورانيا، اللهم تصالحوا وديروا البوز كل وحده تصوروا اراك صافي اختي دوزتوا بجوجكم. الاخرى ولدت والاخرى تزوجت وولدت وغتختن الدري، صافي اختي تصالحوا واش من والدتو ولا تبقاوش ديوها فاتو كيشعلوا الميشه بياعين العجل. كنموت عليكم يا احلى متابعين وكنتسطى عليكم. ما تنساوش تدعموني باللايكات، ديروا لي قريبه الصفيفرين. كنموت عليكم يا احلى متابعين، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. شكرا على الدعم ديالكم ولي كومونتير. بالنسبه للناس اللي باغيين الاشهارات ودعم القنوات او باغيين الانستغرام ديالي اللي هو بيوتي ستار 127 ونمرتي كدوز هنا في الفيديو كتكون في اول تعليق لتحت في خانه التعليقات. كنموت عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وشكرا للناس اللي كيتلاقاوني في الزنقه وشكرا للناس اللي كيسلموا عليا. كنموت عليكم يا احلى متابعين.